في كل ألطاف الحياة أراه يفنى المداد ولا يحاط مداه. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم بكل اسم هو له إن الله يغفر لنا ولكم الوالدين مغفرة كاملة وتامة. أسأل الله أن يجعل هذا المجلس موجب للرحمة والمغفرة والرضوان. اللهم هب لنا من فضلك ومن رحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. حديثي معكم بحول الله وقوته وفضله ونعمته عن الوصايا العشر في آخر سورة الأنعام، لما بين الله سبحانه وتعالى ما افتراه الكفار عليه حينما حرموا من تلقاء أنفسهم، حرموا الثمار، حرموا الزروع وأيضا الأنعام، وبين ما أباح أيضا من الأنعام. ذكر بعدها الوصايا العشر التي اتفقت عليها الشرائع. ومن عمل بهذه الوصايا العشر ناله سعادة الدنيا والآخرة. هذه الوصايا العشر ذكرها الله سبحانه وتعالى وختمها: وأن هذا صراطي مستقيما. هذه ختمتها: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه. فمن عمل بهذه الوصايا العشر فهو على الصراط المستقيم الموصل للجنة. ومن خالف هذه الوصايا العشر خرج عن الصراط وهو على خطر عظيم. تعالوا نشوف إجمالا الوصايا العشر، لأن ما في مجال للتعليق عليها كلها. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم. قال ابن مسعود: من أراد الوصية التي عليها خاتم محمد فليقرأ العشر الوصايا في آخر سورة الأنعام. تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا بالله شيئا وبالوالدين إحسانا، نهى عن الإساءة إليهم، وأيضا حرم قتل الأولاد خشية الفقر، حرم الفواحش ما ظهر منها وما بطن. كان الكفار في الجاهلية يرون الزنا في السر ما في شيء، والعلانية قبيح. فالله يقول إن هذه الفواحش إنها محرمة سواء ظهرت أو بطنت، سواء كانت معلنة أو كانت في السر. وبعدين الخامسة قال: لا تقربوا ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق، لا تقربوا مال اليتيم، نهى عن تطفيف الموازين، وأمر بالقول بالعدل، أن الإنسان إذا قال يعدل، والوفاء بالعهد. والخاتمة قال: وأن هذا صراطي مستقيما. العجيب أن الآية الأولى أنها 3 آيات. الآية الأولى ختمها: ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. الخمس الأولى العقل ينفيها، وأيضا يعني بالعقل يعرف الإنسان أن هذه الأشياء محرمة، سواء الشرك، حقوق الوالدين، الزنا، قتل الأولاد، قتل النفس، هذا شيء بالعقل تعرف أنها إيش محرم. الخمس الأخيرة هذه شهوات، وختمها: ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. لأن الإنسان قد يغفل عن طريق الشهوة، قد يغفل بالشهوة، يعني تغلب عليه شهوته فيغفل. فبالذكرى وصاكم به لعلكم تذكرون، إذا ذكر. بالنسبة للصراط المستقيم قال: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. ليش قال التقوى هنا؟ لأن المشي على الصراط يحتاج أن تلزم الجادة، وهنا تحتاج إلى تقوى.
تحتاج إلى تقوى. بقينا النبي صلى الله عليه وسلم كيف إنه ضرب مثال على هذا الكلام في حديث النواس بن السمعان رضي الله عنه، هو في الحديث الجامع في سنن الترمذي، سنن النساء الكبرى، وهو أيضا في مسند الإمام أحمد من حديث النواس. قال: ضرب الله مثلا صراطا مستقيم وعلى جنبتي الصراط سوران فيهما أبواب مفتحة وعلى الأبواب ستور مرخاة. بعدين الأبواب هذه سبحان الله والكرام قال إنها مرخاة، وهي يعني باب ليس مسدود، كما يقولون باب مردود. وعلى باب الصراط داعي يدعو، وفوق الصراط طبعا الداعي يدعو يقول: يا أيها الناس هلموا إلى الصراط ولا تتفرقوا. وفوق الصراط داعي يدعو. النبي صلى الله عليه وسلم فسر الكلام هذا، قال: فأما الصراط هو الإسلام، والسوران اللي على جنبتي الصراط هما حدود الله، والأبواب المفتحة هذه المحارم، والداعي اللي على باب الصراط هذا القرآن. يا أيها الناس هلموا إلى الصراط، والصراط هو الإسلام، القرآن يدعوك إلى الإسلام. ترى الإمام في الركعة الثانية قراها: وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا. القرآن لا يهدي بذاته، مع أن كلام الله ما يهدي بذاته، ولكن جعلناه نور نهدي به من نشاء. اللي الله يريد بخير يهديه، نهدي به. وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم، اللي هو الرسول، القرآن، صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. الصراط هو الإسلام. الإسلام يحقق لك سعادة الدنيا وسعادة الآخرة. لكن المشكلة فين؟ المشكلة يا جماعة الصراط هذا السوران اللي على جنبتيه مفتحة، فيه أبواب مفتحة، يعني يقولون الدخول للإسلام صعب لأن هناك موانع الهداية كثيرة جدا، والخروج منه سهل. لأن الآن السوران فيها أبواب عليها ستور مرخاة، يعني ما هو باب، ستارة، يمكنك بتخرج من أي لحظة. هذا يعطينا إن الإنسان على خطر عظيم ما دام حي، ممكن يخرج من هذا الدين في أي لحظة ويفقد. يعني كان معه لحية وكان يدعو للخير وكان في خير، وشوية انقلب ترك لك الصلاة وقده يدعو للشر بعد ما كان يدعو للخير، انقلب. لأن القلوب هذه مشكلة. ولهذا يقول لك الدخول إلى الصراط هذا يا أيها الناس هلموا إلى الصراط، هلموا ادخل الإسلام. دخول الإسلام صعب. قالوا ليش؟ لكثرة الموانع. أنا عندي رسالة مكتوبة عام 17 مكتوب موانع الهداية 10، منها الجهل، الجاهل عدو نفسه، ومنها الحسد. أحيانا قالوا لأبو جهل: أنت يعني ما تعرف أن محمد نبي؟ قال: والله نعرف أنه نبي، لكن حين تسابقنا حين بنو مخزوم وبني هاشم، تسابقنا لين أصبحنا زي فرسين رهان، يعني قد الفرسين روسا مع بعض. بعدين قالوا منا نبي، منين نجيب نبي حن؟ والله ما أسلم. حسد. وأحيانا الكبر. هرقل ظن بملكه وقالوا له كاد يسلم ترى لما جاءته رسالة الرسول. الأعشى جاي من نجد، وصل في نصف الطريق وقالوا له إن محمد، قالوا فين ترى؟ قال: والله أنا أروح أبغى أسلم مع هذا الرجل. قالوا: ترى يحرم الخمر. شفتوا الشهوة مشكلة ترى. قال: تدري أبى أرجع السنة هذه أشرب خمر وأخذ راحتي، وبعدين السنة القادمة أرجع. رجع
ومات. شفتوا الهداية؟ ومن أصعب أنواع الموانع الهداية الإلف والعادة والعشيرة. يعني شوف بعض العمال يأتون خصوصا مثلا الهندوس وغيرهم يبغى يسلم ومقتنع الإسلام، قال المشكلة كيف أرجع مع الجماعة ذولا اللي وراي في الهند ولا في أي بلد كان. يعني لما يرجع كلهم يقطعونه، المرأة وابوه والجماعة ويخرجونها من البيت. فترى الدخول في الإسلام صعب جدا. ترى إذا المجتمع اللي حولك ما هو معاونك ترى والله صعبة جدا، خصوصا إذا قد أبوك ضدك وأبو أمك وزوجتك وأولادك وأقاربك وأصدقائك وكلهم ضدك. ترى والله من الصعوبة بمكان الدخول في الإسلام. ترى أبو طالب إيش اللي منع من الإسلام؟ يا أباه قالوا ترغب عن ملة عبد المطلب؟ ترغب. قال هو على ملة عبد المطلب ومات وضاع. فالدخول في الإسلام صعب، الدخول فيه صعب علمكم، فيه عوائق كثيرة. لا أحيانا الجاهل يقعد الواحد. قالوا لخالد بن الوليد يعني إيش اللي أخر إسلامك مع أن الله قد أعطاك عقل؟ قال والله كان معنا ناس عقولهم أصحاب نهى، يعني عقول كبيرة جدا، كنا ننظر إليهم، ولما وصلنا حن ماتوا الكبار ذولا اللي كنا نحطهم بالمقدمة، ماتوا وأصبحنا حن رجعنا إلى عقولنا عرفنا الحق فأسلم في العام 7. الآن تصورتوا أيها الكرام إن نعمة الإسلام أعظم نعمة في الحياة، تحقق لك سعادة الدنيا والآخرة، ولكن من سيثبت عليها، لأن الخروج من هذا الدين سهل جدا. أولا القلوب تتقلب، قلبك هذا يتقلب، والثانية ما دمت حي أنت معرض للفتن. والله أن واحد أنا أذكر ذكر ابن القيم في الداء والدواء في الجواب الكافي، كان يذن على درجة، تعرفون أيام زمان ما في ميكروفونات، يطلع على الدرج كذا ويذن. الله مرت عليه امرأة ويذن نصرانية، وامرأة جميلة ما هي، قطع الأذان ولحقها، كان يذن ترى قطع الأذان ولحقها، وقال أبوها قالت اللي تتنصر، قال ما هي مشكلة، وخرج بشهوة. يخرج الإنسان قد يخرج معرض للفتن الإنسان ما دام حي، فهو على خطر عظيم لأنه معرض للفتن. والشيطان اللي معك عدوك يجري منك مجرى الدم. وبعدين أعداء الشياطين الإنس ليل نهار يبغون يسلبون منك هذا الدين، يسعون ليل نهار في سلب هذا الدين منك. وبعدين الأعمال بالخواتيم يقول لك والخواتيم ميراث السوابق. الماضي عندك شوف السابقة، يقول والخواتيم ميراث السوابق، لأن العمر كالزرع، والزرع أوله غرس وآخره ثمر، وتحصد هذا الزرع عند الموت. فمن طاب غرسه طابت نهايته. يعني الآن زرعت صلاة وصيام وطاعة رحمن وخير تجي نهايتك طيبة. وإذا زرعت شر، ما هم يقولون كان فيه رجل عنده عبد وسافر وقال للعبد ازرع الزرع شعير، بر ما هو شعير، قال ازرع الزرع بر. رجع من السفر وجد أن العبد هذا قد زرع الزرع شعير. قال يا أحمق ألم أقول لك ازرع الزرع بر، ليش زرعت شعير؟ قال يا سيدي رجوت أن يكون الشعير بر. قال أنت أحمق كيف ينقلب الشعير بر؟ قال يا سيدي تزرعها سيئات وتبغاها حسنات، شو هكذا؟ تبغى تزرع شر وتحصد خير مستحيل. يقول لهم فمن طاب غرسه طابت نهايته، ومن خبث غرسه خبثت نهايته. يعني تزرع سيئات وتبغى حسنات ما يجي
ما يصير. ولذلك الأعمال بالخواتيم، وهذا الدين هو سر سعادتك في الدنيا وفي الآخرة. أختم حديثي ب3 أسباب تجعلك تثبت على الصراط، وسببين تخرجك من الصراط. سببين تخرجك، ترى الأسباب كثيرة لكن السببين هذه أبرزها، و3 أسباب تثبك على الصراط. أما السبب الأول أعظم سبب في ثبات الإنسان على الصراط التمسك بالكتاب والسنة وعدم الخروج منها، يعني ما تعمل إلا بدليل. وشرط الانتفاع بالقرآن فيه شرط، إن يكون قلبك حي أو قلبك حاضر، واحدة منها حتى تنتفع بالقرآن هذا. يعني شوفوا، يعني بالقرآن هذا، القرآن العظيم هذا، قضية انك تقرأ كذا هذ وكذا، والله لو تختم في كل يوم ختمة، في النهار ختمة وفي الليل ختمة. يعني واحد قال ان فلان من الناس ختم في رمضان 70 ختمة، هذا مستحيل، ترى مستحيل واحد يختم في شهر 70 ختمة، لأنه يعني بالعافية تجيب ختمة في النهار وختمة فين؟ في الليل. يعني تجي تختم تزيد 10 فوق 60، يعني فين تجيب 10؟ بتجيبها منين؟ مستحيل. يعني في ال10 الأواخر إذا جيت بختمة في النهار وختمة في الليل، هذه أنت رجال. وترى أنا مستحيل، لأنك ما يمكن تختم القرآن في أقل من 9 ساعات. تقرأ الجزء في ربع ساعة، هذا أنت ما شاء الله منطلق على آخر سرعة، تقرأ في ربع ساعة الجزء، غير النوم وغير الأكل والقيام والطالعة. تختم 70 مستحيل ترى. فأي لو تختم في كل يوم ختمة، في كل يوم ختمة بدون حضور قلب ما تستفيد. قال الرسول: من قرأ القرآن في أقل من 3 لم يفقه. لم يفقه. والله انهم جايبين واحد يقول لك، انا شفت المقطع هذا وترى ممكن انه قريب، ترى قال والله ان شايب يصلي بنا، يقول والله اني ما ادري اني يقول ما ادري ايش قرايتها اصلا، بس اني اعرف انه يقرا الفاتحه، واعرف انه والسوره اللي بعدها هذه ما ادري ايش يقرا اصلا. انا اعرف انه يقول امين، قال الله لنا، قال اعرف انه يقول امين فنامن معه بالشكل هذا. يقول والله انه يقرا هذ بطريقه ما تدري. قال والسورة اللي يقراها بعدها ما ندري شو يقرأ. طيب تعالوا نشوف كيف تصف عائشة قراءة الرسول. قالت: كانت قراءة رسول الله مرتلة، حرف حرف، يقول الحروف تطلع، وكانت مقطعة، قراءة مقطعة. تقول أم سلمة: كانت قراءة رسول الله مفسرة حرفا حرفا، وكان يقطع الآيات، ما في الحمد لله رب العالمين. هذا رمضان كذا ما يقول هذ الشعر، ما تعلم بعض الشعراء يهذ لك 10 أبيات في لحظات، يقول هذ الشعر ما يصلح. ليش؟ ما تفقه شيء، ما تفقه شيء. فأنت إذا قرأت القرآن، ويقول الله: وقرآنا فرقناه لتقرأه على إيش؟ على مكث. مكث يعني بتوئده، تقرأه شوي شوي، قليل قليل، تقرأ ما هو تجيبها، ما يمطاردة. ترى أنت القرآن هذا علشان يدخل قلبك لابد تقول الحمد لله رب العالمين حتى تدخل. الرحمن الرحيم، مد، لابد تمدها علشان تدخل في قلبك. إن كانك جايبها بالقراءة الشايب هذا اللي ما يقول والله ما ندري له يقول آمين، هذا ما يقول الحروف، هذا ما تدري شو يقول أصلا. فهذه أيها الكرام شرط الانتفاع بالقرآن، يكون قلبك حاضر. العجيب يا جماعة، أنا قرأت في تفسير: ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. يقول من تيسير الله لقراءة القرآن إن الأعجمي، وهو أعجمي، يحفظ القرآن وما يدري شو هو. ولو لم ييسر الله قراءة القرآن ما يستطيع أحد يقرأه لعظمته. شوف الملائكة إذا سمعوا الوحي، قال حتى إذا فزع لما يسمعون الوحي يغمى عليهم،
من الخوف من عظمة الله. ولو لم الله يسر لنا والله لا أحد يقدر يسمعه ولا أحد يقدر يقرأه، لأن الله هو اللي يسره. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. وأهم كلمة سمعتوها: وقرآنا فرقناه، يعني أنزلناه وبيناه. فرقناه لتقرأه على مكث، على توئده، حتى تستفيد منه. العجيب يا جماعة سبحان الله، يعني خلوها ندخل في الموضوع الثاني. الموضوع الثاني من أعظم وسائل الثبات على الصراط المستقيم الصلاة ذي اللي نصليها. في سورة النحل العنكبوت قال: اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة. ما قال صل. واحد يقول والله أني صليت، يقول والله أني ما أدري إيش قريت، لا في الفاتحة ولا حد. لو تسألني عن السورة وأنا أصلي لحالي يقول والله أني أصلي وحدي، والله أني ما أدري إيش قريت بعد الفاتحة، وإني سلمت من الصلاة أسأل نفسي أنا صليت ولا لا. يقول ما أدري أنا صليت ولا لا. ما في حضور قلب، ما طلوع كذا ونزول. في الصلاة من أراد النجاة عليه بالقرآن وعليه بالصلاة. يقول واحد والله يا جماعة إني حافظ القرآن، حافظ. قال وأنا أصلي في الحرم والإمام يقرأ، قال أنا أبغى راجع الجزء هذا اللي يقرأه علينا، اللي يقرأه. قال والله ما أدري إلا هو يركع، أنا عهدي يقول ولا الضال نأمن معه. قال وبعدين أنا أقرأ الفاتحة على بال ما خلصت ما أدري كيف يضيع قلبي ولا أدري إيش قرأ، والله إنه من يوم بدأ إلى أن ختم ما أدريت إيش قرأ. وأنا أبغى أراجع معه القرآن هذا اللي يقرأه بالميكروفونات وبالصوت العالي. وسمعتوها قراءة ما هي قراءة هذرمة، قراءة معروفة إنها بتوعية مستحيل يقرأ بالشكل اللي يقرأها يعني بعض الناس. وعلى كل حال القراءة لابد تقرأها بتمهل. ترى معنا رتل القرآن ترتيلا، اقرأه يعني بتمهل قليلا. الدرس السبب الثالث في المثبتات. الثالثة قال عدم الإصرار على المعاصي. قال والله إني عاير الساعة كل يوم أبغى أصلي الفجر. قال ما في فايدة، كل يوم أجيك تصلي الناس وعاير المنبه وما في فايدة. فلقيت واحد من المشايخ قلت يا ابن الحلال والله أنا عندي مشكلة كبيرة. قال وهي؟ قال كل يوم أحط المنبه وما أصلي الفجر وما أدري كيف أسوي. قال فتش نفسك، أكيد عندك معصية أنت مصر عليها. قال فتشت وجدت عندي معصية. يقول مجرد ما أقلعت عنها رجعت أصلي الفجر، لأنها هي اللي كانت كما قالوا لأبو بكر الصديق، قال والله ما نستطيع نقوم الليل. قال قيدتكم معاصيكم. شفت كيف قال قيدتك المعاصي. المعاصي هي المقيدة لك. ومن هنا يقول ابن تيمية، شوف الكلام الجميل الدقيق المهم. قال ابن تيمية إن العبد إذا طاع الله واتقاه أجاب الله دعاءه. إذا طاع الله واتقاه أجاب الله دعاءه. فإن كان فقير أغناه، وإن كان مريض شفاه، وإن كان مهموم أزاح عنه الهم. فإذا وجد الإنسان إنه فقير ما انحلت مشاكله، وإن عنده مرض ما شفي منه، أو عنده مشكلة وعيت لا تنحل وهو يا رب يا رب يا رب، قال فعنده خلل أو نقص في التقوى فعليه أن يلزم الاستغفار. أما اللي تخرج من الصراط المستقيم أبرزها سببين. السبب الأول حب الدنيا. شوفوا في سورة النحل من كفر بالله من بعد إيمانه، كفر بالله بعد إيمانه إلا من أكره
وقلبه مطمئن بالإيمان، ولكن من شرح بالكفر صدر. كان يصلي وانتكس، كان مؤمن وكفر. قال ذلك بأنهم استحبوا الحياة الدنيا على إيش؟ على الآخرة. شوفوا اللي يرتدوا بعد وفاة الرسول، قال لكل من زكاة ترى بسبب حب الدنيا. قال والله الزكاة هذه ما احنا مطلعينها، هذا بنصلي ونصوم، هذا الزكاة لا فيها فلوس لا. فسبحان الله أيها الكرام، ارتدوا بسبب حب الدنيا. يقول أبو الدرداء دخل الرسول علينا وإحنا الصحابة يتذكرون الفقر، قال والله كنا فقراء وكنا الحمد لله اللي أزاح عنا الفقر هذا. قال الفقر تخافون على الفقر وأنها تسلب منكم النعم، والله يقسم الرسول على ذلك لتفتحن عليكم الدنيا حتى ما يزيغ قلب أحدكم إلا هي. الدنيا هي اللي تسلب منك الدين، إذا انفتحت على مصراعيها ترى ما تصلي. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض وإيش؟ نأب جانبه. وإذا عنده مشاكل يا رب، مرض، فقر، شيء، يا خوف، يا رب يا رب. ومن أخطر الأشياء أيها الكرام السبب الثاني بعد حب الدنيا الشيطان ذا اللي يجري منا مجرى الدم. الشيطان هذا قاعد لنا في كل طريق، وأعلن خطته، ترى أعلنها لما قال رب انظرني إلى يوم يبعثون، قال فبعزتك لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين. حبب لهم الدنيا، وبعدين قال أجيهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. فأول خطوة يحرص الشيطان على إضلال العباد، أول خطوة يدخلك في الكفر، لأنك الإنسان إذا كفر جنده أصبح جندي للشيطان، هو يدافع عن الباطل ويحارب الحق. طيب ما طعته ينتقل إلى الخطوة الثانية اللي أخطر من المعاصي، اللي هي البدعة. والله إن واحد من المشايخ يقول إني كنت أحدث في الحج، وبعدين به واحد هناك نط يا مولانا حياك الله، قال أنا قبل ما أجي الحج رحت إلى مقام من الأضرحة هذه واستأذنت صاحب القبر أنا حج. قال طيب رد عليك؟ قال إيه رد. قال كيف يرد عليه؟ قال صاحب القبر أنت الآن لما رحت تستأذن منه وقلت يا مولانا تخاطب صاحب القبر، هو رد عليك؟ قال يعني إيش؟ قال يعني أنت الآن تكون لك استأذنته، هو أذن لك؟ كيف أذن لك؟ قال ما هو ميت كيف يرد عليه؟ لكن أذنوني لهذا السدن هذا اللي جاء. قال هذا السدن اللي أخذوا فلوسكم وضيعوا دينكم، خذوا الفلوس سدنة هذا اللي على القبر هم اللي يأخذون الفلوس. والله إن في امرأة يا جماعة سبحان الله راحت إلى أحد البلاد الإسلامية ومريضة عجوز، لكن سبحان الله يا أخوان قالوا لا تبغين يشفي الله مرضك؟ قالوا روحي إلى قبر فلان اللي هو قبر الحسين وروحي عنده وادعي الله عنده وبيستجيب الله دعاك. قالت قبر جدة عندنا في المدينة، ما رحت أدعي عند جدة فلا أروح له، ليش أروح له؟ هذا التوحيد يا جماعة. شفتوا كيف الشيطان يخرجك من الكفر ما طعته، يدخلك في البدع والضلالات. عيد المولد، عيد الإسراء، ليلة النصف من شعبان، تعال شوف في ليلة النصف من شعبان وقال هذا الدعاء مشروع من هذه البدع. البدع خطيرة خطيرة. يقول هنا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون. ترى لو الإنسان يعرف أنه على مشكلة ترى بصحيحها يقول الله يتوب علينا، لكن أنت ما هو داري، هو يحسب أنه يحسن صنع، وهذا من الشيطان. طبعا ما في مجال لذكر الباقي. أخطر شيء الكفر والبدع. معاصي هذه تحت مشيئة الله ممكن يغفر الله لك، لكن البدعة
ترى تخرجك من الدين، لأنها بريد الكفر، هي الشيطان حريص عليها، بعد الكفر تدخلك في البدع. أسأل الله يحمانا يا أخوان، الله يثبتنا على هذا الدين. اللهم إنا نسألك يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، يا أكرم من سئل، يا أرأف من ملك، يا أجود من أعطى. اللهم أنت الكريم الذي لا أكرم منه، والرحيم الذي لا أرحم منه، والعظيم الذي لا أعظم منه. نسألك في هذه الساعة المباركة وأنت الحي القيوم يا ذا الجلال والإكرام، نسألك لنا ولأزواجنا ولذرياتنا ووالدينا وأزواج ذرياتنا وذرياتهم وإخواننا وأخواتنا وجميع المسلمين، وإخواننا وأخواتنا وأزواجهم وذرياتهم وجميع المسلمين، نسألك لنا جميعا الثبات على هذا الدين حتى الممات. نسأل الله أن يلهمنا رشدنا ويكفينا شر أنفسنا، ونسأل الله العزيمة على الرشد. اللهم إنا نسألك أن تهدينا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. نسأل الله العظيم إن الله ينور قلوبنا بالإيمان ويشرح صدورنا بالإسلام، ويكفينا شر الشيطان وشركه وشركه. اللهم اكفنا شر أنفسنا وشر سيئاتنا وشر الشيطان وشركه وشركه. اللهم اكفنا شر الشيطان وجنوده، اللهم اكفنا شر الشيطان وجنوده. بارك لنا في بقية هذا الشهر، وبارك لنا في شهر رمضان، وبلغنا إياه بعفوك ومعافاتك نحن وإياهم. اللهم إنا نسألك أن تكتب لنا فيها أوفر الحظ والنصيب من كل بر ورحمة وخير وعافية. اجعلنا من صوامه، اجعلنا من قوامه، وعنا على سائر أعمال البر فيه يا رب العالمين. ويجعل بقية هذا الشهر وشهر رمضان فاتحة خير علينا وعليكم وعلى جميع المسلمين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.